رح نتابع بكلام مع سلام مع الدكتور عبد الهادي الجاسم، وموضوع كتير كتير مهم هو كان أحد أبرز مؤسسينه وأعضائه فيما يتعلق بالعلاج الخيري. بدنا نحكي عن موضوع كتير مهم، عن موضوع الجمعية الخيرية. شو كنتوا تعملوا؟ شو العلاجات؟ وين شو كانت الاضطرابات تبعت السمع اللي تعالجوها؟ الحقيقة هاي الجمعية جمعية موجودة في بريطانيا ومسجلة تحت نظام الجمعيات البريطانية، واعتقد مسجل بالأمم المتحدة في الوقت، لأنه جمعية مشهورة. أسسها اللورد سوينفن وزوجته الليدي سوينفن، روجر أند بات، ودولة فد ناس طيبين جدا يعني، وهم عندهم أمراض وعندهم مشاكل عندهم بالعائلة يعني. فمسوين هاي الجمعية ليس فقط للإي إن تي، يعني مو بس أنف وأذن وحنجرة. نعم. فطلبوا الرئيس الفخرية مالتها هي الأميرة آن. وهون قبل ما نبلش كنت عم تفرجيني صورة كثير. هذه الرئيس الفخرية هي رئيسة الفخرية الأميرة آن. هي الأميرة آن. نعم. فتجتمع بينا كل 3 سنوات يعني. فأنا استشار الأول ما ننفذ الحنجرة بها. الجمعية تقدم خدماتها إلى أكثر من 65 دولة. نعم. الفقيرة بالعالم. نعم. المريض يروح على الطبيب هناك، قلة أطباء ينفذون الحنجرة مثلا، أو الطبيب أي طبيب آخر. الطبيب يشوف إذا عنده مشكلة ما يعرف شلون يعالج المريض، يكتب لنا عندي، يجي عن طريق الإيميل. إحنا نضغط للحالة، نعطيه نصائح عن الإيميل. إذا تحسن المريض تحسن، ما تحسن نخبره انه ينقل الى اقرب مستشفى اللي هم الجمعيه عندهم اتصال بالمستشفيات يعني، وكله طبعا خيري ومجاني، هم يدفعون كل شيء. نعم. اذا ما تحسن بيجي حاله يمكن يجيبوه الي في دبي مثلا. نعم. وهم يدفعون مصاريف او ياخذوني انا اروح، بس ما صارت لحد الان. يعني قدرنا بالتليفون وبالايميلات نحل مشاكل معظم الناس. أنا بدي أسألك بشكل كتير سريع، لأنه هاي مشكلة غالبية الناس بالوقت الحالي عم يعانوا منها، هي الدوار الدهليزي. ليش عم يصيب السيدات أكثر من الرجال؟ ليش بيصيب الفتيات أكبر من الذكور، الإناث أكثر من الذكور؟ أنا سعيد جدا سأتيني ولو قلت لي بسرعة، بس أعطيني بس دقيقة واحدة، لأنه لا المفروض نثقف المريض ونثقف المواطن. يعني أي دوخة تصير أكثر من 95% سبب الدوخة تكون بالإذن أو اتصالات الإذن. فالمريض أول ما يصير عنده دوخة يجب أن يستشير طبيب أنف وأذن وحنجرة أول ما يصير الدوخة. أول ما يصير. نعم. أقل من 5% أسباب أخرى، مثلا أسباب مثلا مرض إذا واحد عنده قلب مثلا، بس هذا أعراض أخرى تطلع طبعا. يصير يتعرق، الضغط مالته يقل، ألم بالصدر، الضغط مالته يتغير يتخربط، أو يصير عنده أمراض بالدماغ. أبو الدماغ ما تطلع دوخة رأسا، ففترة طويلة يقوم يعاني عدم التوازن، نادر ما تصير عنده دوخة يعني تفتر بي بالحالات جدا جدا متقدم بعد ما تطلع كل الأعراض. نعم. أو أسباب أخرى مثلا بالسكر طبعا، هبوط ضغط يعني السكر أو هبوط ضغط مثلا. بس الأكثرية 95% هي الأذن واتصالات الأذن، العصب الأذن. شو حلتها دكتور؟ أي هل 95% أكثر من 90% سببها هي الدهليزي، دوار الدهليزي. أكثر من 90%. الدوخة تشخيص يعتمد على الهيستوري، يعني على تاريخ، على الحكي مع المريض، طبعا القصة المرضية للمريض بالضبط. نعم. يعني ما في تست يجي يعطيك هذا 100%. يعني التشخيص يعتمد بالدرجة الأولى على المريض يحكي. للأسف الشديد أكثر المرضى إما ما يعرفون يوصفوها، وإما ما يتذكروا. لذلك الطبيب إذا عنده أنا إلي واهس بدوخة، من كنت في بريطانيا كان عندي عيادة خاصة، بالأسبوعين مرة أقعد الصبح 3 ساعات والعصر 3 ساعات، المساعدين مالتي 4. إذا ما كان عنده خبرة يعني تقصد في هذا المجال. 30 سنة أنا بس أعالج الدوخة. فمرات يعني أظل أجر السؤال، أعيد السؤال وأوصف المرض للمريض يلا حتى أوصل إلى التشخيص. نعم. بينما أنت أكثر الناس سعد دوخة يروح على أبو الأنف، على القلبية تخطيط قلب، يروح على معمار إسكان، كله ما يحتاج، يروح على بالمذن حنجرة. الصير بأي عمر، أصغر مريض أنا شايفه 3 سنين
وكل ما يكبر الانسان يتعالج يصير اكثر، يصير بالنساء اكثر من الرجال. ما نعرف شنو السبب، بس يقال انه هرمونال بعض الاحيان. كل ما يكون المريض صغير بالعمر كل ما يكون اذا ما تعملي كل شيء، ما تعالجيها كل شيء تروح. نعم. تاخذ وقت يعني. بس اكو اسباب اخرى، مثلا ان النظر حركه مفاجئه، بعدين النظر لازم الواحد يشوفه، مرات عندك الرقبة الان استعمال الكمبيوتر one of the reason مرض العصر. الكمبيوتر يسوي قسم يقولون سبب يسبب الرقبه، وقسم يقول ياثر على العين طبعا، فيأثر على الكريستال الموجوده وين كريستالات بالاذن عنده ما يقدر مثلا بالشباب مثلا اللي عنده ضربه بالراس مثلا. اهم شيء التعب، الارهاق الجسدي والنفسي. الحاله النفسيه مهمه جدا. نعم. الحاله النفسيه تهيج للدوخه، والدوخه زيد الحاله النفسيه ويصير حلقه مفرغه. لذلك في بعض الاحيان نحتاج اني مساعده الطبيب النفسيه حتى يكسر الحلقه هذه. بس نادر يعني. بس هي علاجها بسيط، يروح عمليه بسيطه، واعتقد يمكن سويناه وشفناه طبعا يعني. صورناها زمان. فعمليه بسيطه جدا يعني. وشوفي الدوخه تروح. بدل الادويه. انا ما انصح ادويه تخدر الدماغ. انا ما اريد الدماغ يتخدر، اريد الدماغ يظل يعرف انه اكو خلل فيهمل ذيك المنطقه، يعوض من غير مكانات. فهذا السبب اللي طيب دكتور، سؤالي الاخير، نحن يعني انت استاذ الاطباء حقيقه، نحن بنعتبرك استاذنا والبروفيسور. والله بعدنا نتعلم. ولكن انت درست 40 سنه ما شاء الله في هذا المجال واكثر ربما. بعد لازلت اتعلم يعني. سؤالي الاخير، شو نصيحتك لاطباء الاذن والانف والحنجره؟ يعني خصوصا نحن بالوقت الحالي عم نلاقي كثير للاسف يعني واضطر اني اقولها، في تجاره بموضوع علاج الطنين او الدوار الدهليزي. شو نصيحتك للطلاب اللي رح يتخرجوا بالوقت الحالي؟ والله اني الامانه اهم شيء، انه يعرف كل زين انه انا راح اتخرج طبيب مساعده الناس، وليس من اجل العيش على حساب الناس. يعني مثل ما تفضلتي انه يكون امارس طب تجاري. يجب ان امارس طب انسان. لا اجعل المريض حقل تجاري. مو عيب ابدا، نصيحتي انه اذا اسال ما تعرف اسال. العيب انه انت ما تعرف تغلط، ومو عيب ان تتعلم من اغلاطك. بعدين دائما نكون بسيط متواضع، لا تكون انه اني واني واني. الان نعيش احنا في حياه في هذا نسميه evidence based medicine، يعني اكو ترجع على تجارب الاخرين، وهاي الايفيدنس يعني كالهرم. طبعا. 5 طبعا. انا الان خبرتي اكثر من 45 سنه الان بالموضوع، ما اقدر اقول من خبرتي، لانه لازم عم تتعلم. بعدنا اتعلم ومو عيب اتعلم من الممرض، اتعلم من الفراش، اتعلم من المريض، يتعلم اكثر شيء المريض يعلم. وبعدين اذا اعرف حدودك، لا تتجاوز حدودك. يعني اذا شيء ما مسوي قبل او مسويه مره وتخاف تسويه، ما بيعيب تسال اللي عندهم خبره اكثر. نعم. وهذا طريق النجاح وسلامه العلاج الى المريض وسلامته الى حتى لا يوقع في مطبات قضائيه يعني. نعم. أنا يعني سعيدة كتير دكتور عبد الهادي لوجودك معنا، وحقيقة يعني هالحلقة غنية بالمعلومات، غنية بالذكريات، غنية بالصور، غنية بالنصائح والقيم. شكرا كتير لك دكتور عبد الهادي. شكرا جزيلا للدعوة يعني. شكرا كتير. وأني دائما جدا ممنون يعني. شكرا كثير يا دكتور، والله يعطيك الصحة. يعني الله يعطيك الصحة لتساعد قدر الإمكان الناس اللي فعلا بحاجة وجودك إن شاء الله. أهم شيء هذا إنه شكرا أهم شيء هذا يعني. شكرا كثير. الله يخليك. شكرا جزيلا. شكرا.